السلام عليكم خياتي، ان شاء الله تكونوا كامل ملاح، surtout تكون صحتكم لاباس. انا الحمد لله. اليوم جيتكم فيديو جديده، نتمنى ان شاء الله تعجبكم. قبل ما نبداو خليو لي j'aime، commentaire، فعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. اليوم خواتاتي رايحة نشارك معكم les sablés، نتمنى ان شاء الله يعجبوكم. Alors هنايا وعندي في l'ouïe نتاعي درت 500 غرام تاع مارغرين درجه المطبخ، يعني درجه حرارة المطبخ. انا نحب دائما نستعمل فلوريال، راكم والفتوني. حبيت ندير كمية كبيرة parce que 500 غرام يعني تخرج قريب 100 حبه. نزيد عليهم زوج حبيبات تاع ولاد الدجاج complet وزوج صفار. رانا مع الحلويات تاع العيد، راكو تعرفوا حلاوتها خواتاتي الايامات الاخرين تاع رمضان. نزيد قريصه تاع الملح، واحد كيما قال يدير غير الفال، ما راناش نديرو كيما بكري يعني الحلوة. نزيد عليهم نص كاس تاع الزيت. نجي هنايا ونخلطهم بال batteur، نخلطهم très très bien. نتوما تحبوا تخلطوا بيدكم ولا بال fouet كيما حبيتو. نخلط مليح المارغرين هكا مع البيض والزيت حتى يندمجوا لي كامل وتولي لي المارغرين بهذا الشكل اللي راكم تشوفوا فيه. هنايا نجي نجيب زوج كيسان تاع sucre glace مغربل bien sûr، زوج كيسان ممسوحين، ونخلطهم هكذايا مليح بال batteur. حتى يولوا لي genre crème. Les sablés ما كاش اللي ما يديرهمش في العيد، كامل العائلات الجزائرية يديروهم في العيد ونحبوهم كامل صغار وكبار. Voilà شوفوا كيفاش ولات لي، قلت لكم genre crème. هنايا نجيب زوج كيسان تاع النشا نغربل toujours، على بالكم باللي النواشف هادو لازم نغربلوهم. ندير زوج كيسان هكا تاع المايزينا. نزيد مغرفه صغيرة تاع la vanille، وزوج مغارف كبار تاع الكاكاو. العجينة الاولى خواتاتي رايحة نديرها لكم هكذايا بذوق الشوكولا. ما راني رايحة نديرها لا levure لا حتى حاجة. على بالكم كي ما ديرولهاش la levure رايحة تقعد لكم يعني مده طويلة. Voilà نغربل قلت لكم مليح هذوك النواشف تاعي. وهنايا نجي ونخلطهم. نجيب مع الاول هكذا مغرفه تاع الحطب، يعني رايحة تساعدني هكا في التخلاط تاع العجين ديالي. هنا مازال ما زدتش الفرينة، راني غير بالكاكاو ونشالي زدتو. هنا دوكا نجي نستعمل يدي parce que حنبدا نحط الفرينة. يكذب عليكم ما كاش كيما اليد، même مقبل ال batteur j'aurais dû يعني نخلط بيدي، يعني رايحة تسهل لي المهمة اكثر واكثر. هنا كيما شفتوا راح لي المقطع خواتاتي تاع الفرينة، donc زدت الفرينة. انا عم بالي كنت نصور قعد لي قوجا vide، نحيت واحد ال vide يا ربي يقولوا واحد 10 دقائق ولا. شوفوا هنا خواتاتي كنت زدت الفرينة، والفرينه راكم تعرفوا تاع les sablés la pâte لازم تجي طرية، ما تجيش تتلاصق في اليدين وما تجيش يابسه، تجي طرية كيما راكم تشوفوا. خليتها ريحت يا ربي 10 minutes في الفريجيدير وعاودت خرجتها. كيما راكم تشوفوا حكمت sachet هكذايا وراني رايحة نحلها باش نبدا نطبعها. هنا ال sachet هبلني مع الاول ومن بعد خلاص كملت واش ندير. يعني ال sachet هو اللي راح يسهل لي الخدمه. هنايا نبدا نحكم الطوابع تاعي، نتوما اي طوابع عندكم. انا يعني راني حندير عده اشكال في الصابلي هذا، donc حكمت هذا تاع القلب وراني نطبع. دوك تشوفوا يعني كامل الاشكال اللي استعملتهم. قلت لكم نوعت في الطوابع. زدت هدايا تاني المستطيل هذا، ما درتش منه بزاف parce que خرجت لي الحبة شوية كبيرة. ما يبالكمش هكذايا يعني في la vidéo، ومن بعد كي تشوفوه معايا يبالكم باللي كبير. وهنا خواتاتي هذه عجينه تاع la vanille، يعني كيف كيف كيما العجينة الاولى برك ما درت لهاش الكاكاو، يعني كيف كيف la même، يعني la même méthode كيما درت العجينة الاولى كيما درت العجينة الثانية. وشنو هنا حليتها parce que كبيرة، donc حليتها على جهة ماشي كيما وريتها لكم مع الاول مقسومة هكاك شوية، حليتها كامل كيما راكم تشوفوا هكذايا ودرت لها بهذا الطابع تاع الورقة. voilà شوفوا شحال خرجت لي شابه، وما تحلوهاش رقيقه بزاف وماشي خشينه، شوفوا السمك ديالها يعني راهو يبان لكم. ودرت يعني الحلوة تاعي طيب، ومن بعد تشوفوها معايا هامليك يعني واش خرجت لي. درت كمية يعني كبيرة ما شاء الله، خرجت لي كمية كبيرة الله يبارك، يعني زوج عجينات خرجوا لي كمية الله يبارك. شوفوا هذه قلت لكم راني حان تاع ذوق الشوكولا، والاخرى يعني تاع ال vanille، دوك تشوفوها تاني معايا. voilà هنا شوفوا الطوابع، يعني جبت كامل الطوابع اللي عندي وطبعت بيهم. هامليك تاع ال vanille من هنا، تاع القلب المستطيل مدورين، يعني اشكال وانواع تاع الطوابع. هاكو تعرفون نحبوا نوعوا. شوفوا تاع الورقة شحال يخرج شباب، هادوما مدورين، هادو تاني تاع ال vanille اللي حنديرهم المعجون. جاو واش نقول لكم، جاو ما شاء الله. راكو تعرفوا العجينة تاع الصابلي كيفاش تجي هشه وخفيفة. يعني خواتاتي درت لكم grosso modo هكايا باش تعرفوا يعني كيفاش نديروا الصابلي. هنايا جيت باش نبدا نوجدهم. donc انا حكمت ال Caprice هادو parce que حندير لهم ال glaçage تاع الشوكولا، donc شريت لهم ال Caprice هادية ورايحه نديرها لهم هكذا من داخل. وانتم اخواتاتي وين لحقتوا في الحلوة تاع العيد؟ est-ce que كملتوا؟ est-ce que مازال؟ انا ما كنتش حنحط لكم الصابلي هذا، كنت حنحط البنيون parce que demandاوه لي. donc مور هاد la vidéo ان شاء الله نزيد نحط البنيون. voilà شوفوا هادو درت لهم المعجون وهادوما درت لهم ال Caprice. دوكاتيك نديكوريهم. شوفوا هنا كملتهم. هنايا ال glaçage راح ندير ال glaçage تاع ال choco هادوك. يعني هاوليك طريقه سهلة راكم كامل تعرفوها، تعرفوا كامل كيفاش يعني نكلاصيو الصابلي. شوفوا هنايا وباش زينتهم، يعني تزيين بسيط. وهادوك ال simple شغل درت لهم هكا des traits برك بالشوكولا. شوفوا هنا تاني، شوفوا يعني كمية اللي خرجتها لي ما شاء الله. وهنايا جيت نوريهم لكم. شوفوا خواتاتي جاو ما شاء الله، يعني باشياء بسيطة تقدري ديري حلوة راقية. voilà نتمنى ان شاء الله يعجبوكم. جاو ما شاء الله، قلت لكم وتعرفوا الصابلي يجي خفيف هش. الله يبارك. وهنا خواتاتي نكون لحقت la fin تاع la vidéo، نتمنى ان شاء الله تكون عجبتكم. في رعاية الله وحفظه، سلام.